ها ابو العسوف. والله اهلنا سمعوا بزواج القاصرين ويقولون عمرك صار 13 سنة ويريد يزوجوني، خايفين لا يفوتني القطار. الحمد لله اليوم رحت جبت النيشان ما كلفني بس 10,000، وبدال الذهب جبت لها سيريلاك، يعني تدرون مفطومة جديد. عمو والله خبلت العالم بهالقرار، منا وهيك البنية راح يصير مهرها كيسين اندومي. ما شاء الله هو احنا عندنا الواحد عمره 30 سنة ويتزوج، والطلاق بالجملة. على هذا القرار لازم الواحد يتزوج باليوم 3 مرات، ما يلحق يطلق. متزوج لك واحدة 9 سنوات، أذر متزوجها تحفظها. شنو القرار خاوس؟ oh my God يا boys، والله خنتيني ابيع البايسكل.